ich habe trotz allem keine Berührungsängste. Das ist doch Ramadan gerade, oder? طبعا احنا كنا ماشيين في رمضان في السوق دون، والجو كان في البداية طبعا جو جميل وما فيش أي مشاكل، والناس بتبيع وتشتري والناس عايزة تعيش في الغالب. بس بتلاحظوا بعد كده لما نبتدي نتكلم عن الدين تبتدي تظهر المشاكل. Diese Düfte und diese Getränke. Können wir mal probieren? Darf ich hier mal? ده بيبيع بقى بطيخ أصفر من جوه. فأنا بضحك معاه بقول له هل البطيخ الأصفر حلال؟ قال لي بس مش في التوقيت ده من النهار. قال لي طبعا لازم تنسى أو حاجة زي كده عشان خاطر يعني طبعا هتلاقيه واحد طيب قوي، يمكن لا بيصلي ولا بيصوم ولا بيعمل أي حاجة خالص، بس هو مولود مسلم وعايش حياة. بيتضرر واحد زي ده بقى بسبب المسلمين اللي هم متزمتين، المنظمات الإسلامية اللي بتشتغل لحساب إردوغان، واللي بتشتغل لحساب قطر، واللي لحساب السعودية، واللي كل المشاكل بتاعتهم بقى ايه الحجاب ومش الحجاب. وطبعا بيتضرروا اكتر الناس دي من اللي بييجوا يعملوا عمليات ارهابيه. وكان مهم جدا في الحلقات اللي احنا بنعملها دي ان احنا نقول المسلم العادي احنا مش ضده، اللي عايش في سلام، اللي بيحترم الدساتير، اللي بيحترم القوانين، اللي بيحترم البشر اللي حواليه، دي مش مشكلتنا. احنا مشكلتنا العقيده اللي هي بتبني حواجز بين المسلمين وبين المجتمعات اللي هم عايشين فيها. أوروبا بالنسبة لهم فرصة غير عادية، فرصة إن هم يعلموا أولادهم، إن أولادهم ينشأوا في جو فيه حرية وفيه تسامح وما فيش لا حروب ولا فيه مشاكل طائفية. لكن للأسف الشديد هتلاقي إن المنظمات اللي هي إسلامية هناك معظمها يعني عشان فيه منظمات تلاقيها علمانية، لكن هتلاقيهم هم بقى اللي بيحاولوا يسيطروا على المسلمين، يبثوا فيهم بقى الفكر الوهابي، الفكر التركي القومي اللي هو يكرههم. طبعا حصلت في أوروبا مشكلة كبيرة مع الانتخابات التركية اللي حصلت حول الدستور اللي هو ديكتاتوري جدا، والأتراك بيدعموا أردوغان بقوة في ألمانيا وفي النمسا وفي فرنسا وفي هولندا، لدرجة الناس ابتدوا يسألوا نفسهم في المجتمعات دي هم الناس دول معانا ولا ضدنا؟ الناس دي أردوغان عمال يشتم في أوروبا وعمال يهدد في أوروبا، والناس وبيهددهم ان احنا ممكن نحتل أوروبا في خلال 3 أيام. في حد من الحزب الحاكم في تركيا قال كده، وقال ان احنا عدد المسلمين في تزايد وكده احنا ممكن نسيطر عليهم. ده بيدي قلق للناس اللي عايشة في المجتمعات دي اللي مش متعودة على هذا الأسلوب. الناس متعودة بحترمك تحترمني، انت في حالك وانا في حالي. لا، الإسلامي ما عندوش حكاية انت في حالك وانا في حالي. عايز مش بس يبني مساجد ويبني ويدخل الإسلام في التشريعات، لا ده عايز يسيطر على المدارس. انتوا بتدرسوا ايه عن الاسلام في المدارس؟ انا اللي اقول لكم تدرسوا ايه. البنت المسلمه رايحه المدرسه ازاي مش لابسه حجاب؟ طب في المدرسه فيه معروف ان لازم حصه الرياضه وحصه الموسيقى والرحلات الاسبوعيه او الشهريه اللي بيعملوها الطلبه في المدارس، ده جزء من المنهج، ما حدش يقدر يتهرب منه. حصه السباحه، لا المسلمين عايزين قوانين استثنائية. لا بنتي ما تخشش حمام السباحة، لا بنتي ما تروحش رحلة مع أولاد، لا بنتي تلبس ده وما تلبسش ده. ده طبعا كل ده بيبتدي يخلق القلق اللي بيسبب ان المجتمعات دي الناس تبتدي بقى ايه تهج. مش بس كده بقى، خد عندك بقى إرهاب وخد عندك خبط وضرب وتحرش وبتاع، وفي النهاية يقول لك ايه ده الغرب بيشوه صورة الإسلام.
لا مش المسلمين بقى هم اللي بيشوهوا صوت الإسلام، مش المنظمات الإسلامية اللي بتشوه صوت الإسلام، مش الإسلام هو اللي مشوه نفسه بأفكاره، لا يلوم التانيين على هذا الشيء. بنكمل طبعا مشينا في السوق التركي عربي بوسني، يعني هم مسلمين هم اللي معظم البياعين اللي فيه يعني، وبنقابل ناس وبنتكلم معهم برضو عن موضوع رمضان وكده. Guten Tag, Merhaba. Hallo, hi. Ich habe mal eine Frage, mich würde mal interessieren, fasten Sie eigentlich? Ja, ich faste. Wie fasten? Ist das هي بتسأله هنا طبعا انت صايم ولا مش صايم، هو فكر لمدة ثانيتين كده، وده برضه طبعا سؤال محرج، لان لو قال لها ان هو مش صايم هتبقى مشكلة. فانا بسأله بقول له الحر ده بتعرف تتحمله ازاي يعني؟ هو الراجل بيتكلم بيقول يعني ان كل واحد وحريته، اللي عايز يصوم يصوم واللي عايز يصلي يصلي. بيقول ان عندي ابني بقول له احيانا صلي ما بيصليش وبعدين بسيبه. فانا بسأله ليه المنظمات الإسلامية وليه الغصب بيحصل؟ فقال طبعا في الموضوع فيه فلوس كتير وفيه سياسة. هو طبعا يقصد بقى أردوغان والسعودية اللي بيدفعوا فلوس فل. Wir möchten so verstehen, was ich meine. Gibt es einen Gründe, alle Gründe, was ich meine. Alles Geld, alles Politik, deswegen. بقول النهارده كل حاجة بالفلوس وكل حاجة بالسياسة. زي ما انتم شايفين لحد دلوقتي الدنيا ماشية بدون قلق، بدون مشاكل لسه، بس ما تقلقوش يعني لأن طبعا ما دمت انت بتتكلم في المواضيع دي بيجي القلق من نفسه يعني. بس كان هدفنا طبعا ان احنا ما نشوهش صورة حد، ان احنا نبدأ بناس عاديين بيمارسوا حياتهم العادية خالص، وما دام هم مش في تصادم مع القانون ومش في تصادم مع الناس التانيين ما بيسببوا لناش مشاكل. المشاكل بتيجي بقى من الناس اللي هي ايه هنشوفها بعد كده في الفيديو. بس قبل المشاكل في ست كانت طيبة جدا بتبيع حجاب، دخلنا معاها في حوار ظريف شوية نشوف ايه حكايتها. Oh, jetzt hier. Ja. Hier gibt es Kopftücher. Ahmed. Sie eben gerade noch gefragt. Schwester, willst du nicht zu Gott zurückkehren und كنت بحاول اقنع بقى اختنا التركية ان هي تلبس الحجاب بقى. قلت لها اكيد النور هيظهر من وشك لما تلبسي الحجاب، جربي كده لان انت فتنة للرجال وبتاع. فهي بتحاول تجرب الحجاب بقى. So Gypsy Wise. زي الحجاب زي الغجر بقى، مش زي المسلمين. Wenn du jetzt richtig nach dem Islam gehen sollst, dann ja. هي بتبتدي تشرح لها بقى لو عايزاها على الطريقة الإسلامية لازم بقى تغطي صدرك وما ينفعش الودان تبان والحاجات دي كلها. Freiwillig. Kein Zwang. فهي بتسألها انت لبست الحجاب باختيارك؟ طبعا الإجابة دي لازم تيجي من أي واحدة مسلمة، إني طبعا لابسها باختياري. طب لابسها باختيارك إمتى؟ قالت لما كنت في المدرسة. طب يعني كانت لسه طفلة يعني، بس لابسها باختيارها طبعا. بس حكت لنا حاجة بقى ظريفة قوي، إن قالت إن بنتها لسه صغيرة في الصف السابع، وهي أمها ما كانتش عايزاها تلبس حجاب دلوقتي. بس إيه اللي حصل بقى؟ البنت لبست الحجاب. ليه؟ لأن زميلتها في المدرسة الأتراك والمسلمين ضغطوا عليها وأجبروها أنها تلبس الحجاب وإلا ما يصاحبوهاش. فطبعا ده ظاهرة جديدة ابتدت تظهر في المجتمعات الأوروبية بقى، إن مش لازم الأسرة هي اللي تغصب البنات إن هم يلبسوا الحجاب، لا، المنظمات الإسلامية بتضغط عليهم في المساجد وفي المدارس، إن لو شفتوا بنت مش لابسة حجاب ضايقوها، قولوا لها أنت هتخش النار. زي البنات اللي بيمشوا عندنا في مصر أو في أي دولة عربية ومش لابسين حجاب، فيبتدي البنات نفسها تضغط عليها وتقول لها غلط. Ich weiß nur, was haben möchte, aber ob das bekommt, ist eine andere Sache. Kriegt keiner. Kriegen Sie?
was Sie alles möchten? Nein. Sehen Sie? Kriegen Sie es? Nee. Ich auch nicht. Ich stehe den ganzen Tag بدأت تكلمنا بقى يعني ايه مسلم الحقيقي والمسلم الصحيح. قلت لها اشرحي لي، قالت لي ما حدش يقدر يبقى مسلم صحيح او مسلم حقيقي. قلت لها طب يعني هو ربنا يعني اساء تقديرنا مثلا ربنا ان هو مش عارف هو عايز مننا ايه بالظبط؟ يعني ايه مسلم حقيقي؟ بتقولي الكلمه. طبعا في وسط الزحمه كده جت واحده قالت معلش ممكن اصوركم وانا شفتكم في التلفزيون ومش عارف ايه وحاجات زي كده. Wie und mich nicht? فطبعا واحده زي دي من اللي هي الست اللي كانت لابسه الحجاب، كان الحوار معاها انا شفته مهم جدا، لانها وضحت لنا حاجتين مهمين قوي. ان الست اللي بتقول لك انا لابسه الحجاب باختياري دي من كلامها كده دي مولوده في المانيا. الحجاب كان من حوالي 20 سنه في المانيا او 30 سنه في المانيا كان ظاهره نادره جدا. لما كان بنت في المدرسه لابسه حجاب كان يقول لك البنت اللي لابسه حجاب. دلوقتي في المدرسه يقول لك البنت اللي مش لابسه حجاب، عشان بقوا قليلين قوي اللي مش لابسين حجاب عشان يعرفوها يقول لك اللي هي مش لابسه حجاب. وظاهره ان الغصب ابتدى يدخل في المدارس، ان بنات يضغطوا على بنات تانيين عشان يلبسوا الحجاب. ده السياسه الاخوانجيه والسياسه السلفيه في المساجد، انك في المدارس انه اعزل البنت اللي مش لابسه حجاب، حسسها انها قطعه لحمه قذره والقطط ولا الذباب هيتلم حواليها.